أهلين، ازيكم؟ أتمنى تكونوا بخير وبصحة وبعافية. أي واحدة عندها برنامج لنيو يير ممكن تستفيد من اللوك ده وتمشي بفول جلام ميك اب عشان تحضروا أحلى حفلة لأحلى بداية سنة إن شاء الله. اوريدي عملت البيز بتاع البشرة، عملت الكوريكشن وعملت الفاونديشن وعملت له شوية فروستينج كده، ويلا نبدأ اللوك. تقريبا كده خلصت اللوك. اكيد كده اللوك بالنسبه لي ما انتهى، في شويه اكسسوري حامشي اتجهز بيها واجيكم نحتفل مع بعض براس السنه. كده خلصت اللوك وعملت لروحي الاكسسوري كالعاده. انا بحب الفكره بتاعت الاكسسوارز جدا جدا جدا، احاول اكمل دايما اللوك معاه اكسسوري. بديت طبعا من الاظافر، عملت اللون الابيض ومعاه جليترز كده، وديلة برضو فروع بتاعت شجر ناشفة كده.
موجودة في المحل اللي اسمه دولار تري. فكفكتهم ديل فرعين تقريبا، فكفكتهم وبرضه ركبتهم على طوق وفي شجرة الكريسماس. ولأنه لونها سيلفر صراحة قمت طقمتها وعملت منها حلق. عملت لوك كامل يعني بنفس الاكسسوري. اتمنى يكون اللوك عجبكم، واتمنى يا رب العالمين ليكم كل سنة وانتم طيبين، وصحة وسلامة وسعادة ونجاح يا رب العالمين. الاقيكم السنة الجاية ان شاء الله في فيديو جديد. باي.